المخرجة المتميزة دائما الجريئة إيناس الدغيدي، أهلا بيكي معانا. اهلا وسهلا بيكي. تقولي إيه النهاردة بقى في قناة المهرجان كده، وتوجهي رسالة للعالم كله من خلال مهرجان القاهرة، تحبي تقولي إيه؟ بقول للعالم اولا كل ضيوفنا بنقول لهم اهلا وسهلا بيكم. انتم امبارح كنتوا في ميدان التحرير، وده كان شيء جميل انك تيجي في مهرجان سينما فتشوف ثورة بلد. اعتقد انتوا هتكونوا زي ما بيقولوا السفراء، انك تشوفوا مصر قد ايه متحضرة وقد ايه شعبها بيطالب بحقه في منتهى النظام وبدون اي عنف. احنا بلد كبيرة جدا وهنفضل كبار، وعمر ما حد هيعرف ياخد حريتنا ولا يسلبنا ارادتنا. أكيد طبعا. قولي لي بقى إيه رأيك النهاردة كده في صناعة السينما المصرية؟ بصي، النهارده الكلام عن السينما يعني هيبقى صعب، لانه انت عارفه السينما اساسا الحقيقه ما قبل الثوره وكانت في حاله عافيه شويه. بنحاول، انت عارفه مشكله السينما في العالم كله هو دايما التمويل. احنا للاسف عندنا ممولين عاوزين يكسبوا، ده حقهم. ما لجأوش ابدا لنوعيه، يعني بصوا اكتر للافلام التجاريه، ما بصوش للافلام اللي لها مواضيع مهمه. شايفه ان الافلام الشعبيه عملت مشكله في صناعه السينما؟ هي عملت افلام، عملت فلوس، وعملت مشكله انه بقت هي المفضله عند الجمهور. يمكن الجمهور كان بيهرب من مشاكله في الافلام دي لانها افلام خفيفه وبسيطه. يمكن الناس ما كانتش عايزه تشوف همومها في السينما. لكن اعتقد ان دايما الدوره بتلف، واعتقد انه بعد الثوره هتتغير حتى نفسيه الفنان وطبيعه تفكير الفنان، وهيكون اكثر عمقا واحسن اختيار.